Bon، بسم الله الرحمن الرحيم. انا نشوفوا في هذه الشركة هذه، شركة سوناتراك اللي حاكمينها كاع القبائل وال CRB وجماعه، ولا عندهم جره، ولا عندهم جره، ولا راكو رجال يا سوناتراك، يا الخماج، يا اللي ما تحشموش، يا البطرديه. انتم بطرديه، ما عندكمش الريحة تاع الرجال، انتم بطرديه. وزعما حبيتو ديرتو communiqué باللي الشعب اللي كسر، voyou. ماشي الشعب اللي كسر، عبد الحفيظ هو سبابو. تجيبوا les joueurs ما يعرفوش يلعبوا البارون وتاكلوا معاهم في الشهريات. انا فقنا لكم يا سوناتراك يا الخماج، روحوا نعتوا الله عليكم. سبحان الله العظيم، روحوا روحوا، انتم خماج، انتم ما تحشموش، انتم كلاب. اخطونا. ال public تاع مولوديا يقول لكم يا الشعب تاع مولوديا. ربح ما فرحناش معاكم. بلا العنف، بلا العنف. وقفه احتجاجية لهاد الشركة هذه لازم تروح. والله العظيم غير كاع قبايل، والله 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 غير كاع JSK وال CRB، والله واحد ما يحم مولوديا، والله غير تقعدوا هكذا مع هاد الشركة. والله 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 كاين بالك ويغلطوكم، تروح سوناتراك شكون يحكمنا؟ هذوك اللي عنده intérêt، اللي راهو يخدم سوناتراك هو اللي يهدر الهضرة هذه. ما تامنوا حتى واحد. هاد الشركة لازم تروح. روحوا يرحم والديكم، فقنا لكم، فقنا لكم، رجعتوها مسخرة. كل عام JSK يربحونا هنايا، كاع قبايل، كاع JSK، كاع هما، كاع هما، كاع اللي يخدموا في السوناتراك كاع هما. روحوا خطيونا، يا خطيونا، نعتوا الله عليكم يا الخماج يا البونديه. ماك لابسين مليح، انتوما كاع سراقين، انتوما خامجين وسراقين وما تحشموش وكذابين وكلاب انتوما. نعتوا الله عليكم ونعتوا الله عليكم ونعتوا الله عليكم يا الخامجين.